السلام عليكم. فيديو جديد من العيار الثقيل على ديك خونا اللي بلا ما نقول سميتو. اليوم غادي نناقشوا القضية ديال الرجولة ديالو ولا ديالو. قبل ما نبداو ما تنساش ديك ال like والاشتراك في القناة باش تدعمني وتزيد من هاد الانواع ديال الفيديوهات. بلا ما نطول عليكم يلا نبداو. نهار 2 يونيو ادم لاح واحد الفيديو في ال chaîne ديالو في انستغرام اللي ضرب ليه 1.2 مليون مشاهده، اللي بان فيه باللحيه والرجوله وداكشي. هنا كلشي صدق بلي ادم تاب الى الله ورجع طبيعته كاي انسان طبيعي. كلشي في الكومونتيرات كيقولوا ليه جات معاك الرجولة، هذا احسن تغيير يمكن ديروه وتبقى هكاك مرجل. وهنا قلنا صافي ادم ترجل، ولكن الصدمة هو من مور ديك الفيديوهات رجع ديك الشخصية المبنته ديالو. هانتوما شوفوا الفيديو هذا. المشكلة بقينا عليه توب سير توب سير توب تصدق دار الحجاب، استغفر الله. وانا دخلت قلبت في التطبيقات اللي فيهم الفلتر وداك الشيء العود يكون الفلتر، ولقيت الفلتر ديال اللحية. وما هو غير كان كيحلم بالرجوله، واخا هكاك ديك التعليقات السلبيين اللي كيصيفطوا ليه باقي مستمر. ولكن برافو عليه، ولد بلادي، انا فخور فيه. اذا عجبكم الفيديو وصلتي حتى لهنا كتب سعودي وغادي ندير لك قلب، وكتب اي فكرة في بالك نقدر ندير عليها فيديو، راه كنقرا التعليقات كاملين. تهلاو.